كيف أقول باللغة الألمانية على سيرة شيء أو الشيء بالشيء يذكر؟ الألمان ما عندهم ترجمة حرفية لهدول التعبيرات من العربي على الألماني، وإنما في تعبيرات مختلفة نوعا ما. يعني إذا بدي أقول على سيرة شيء بستخدم بكل بساطة التعبير apropos. Apropos، بقول apropos وبذكر اسم الشغلة بعدها. يعني عم تتناقش أنت ورفيقك على موضوع المصاري، فبدك تقول له على سيرة المصاري وصلك راتبك هذا الشهر؟ فبتقول له apropos Geld، hast du diesen Monat dein Gehalt bekommen؟ يعني على سيرة المصاري وصلك راتبك هذا الشهر؟ أما الشيء بالشيء يذكر فبيستخدموا الألمان التعبير wo wir beim Thema sind. Wo wir beim Thema sind يعني الشيء بالشيء يذكر، أو خلينا نقول فتحنا السيرة وفتحناها. يعني إذا كنت عم تتناقش أنت ورفيقك على موضوع دراسة اللغة الألمانية، فأنت بتقول له يعني فتحنا الموضوع وفتحناه، أو الشيء بالشيء يذكر. درست لفحصك تبع اللغة، فبتقول له wo wir beim Thema Deutsch lernen sind، hast du für deine Prüfung gelernt؟ يعني طالما فتحنا سيرة تعلم اللغة، درست لفحصك؟